بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم اخواني متتبعي قناة تكويناتي. اليوم غادي نديرو الحصة الثالثة من درس انيسياسيون على الاغرونومي من الدورة التكوينية حول الزراعة. في هذه الحصة ان شاء الله غادي نهضروا على لا كلاسيفيكاسيون دي كولتور، يعني التقسيمات ديال الزراعات اللي ممكن نديروهم. فعندنا مجموعة ديال التقسيمات، بحيث غادي نهضروا على لي غروند، على لي كولتور ماريشير اولا اللي كنسميوهم لي كولتور ليغوميير. غادي نشوفوا شنو هما لي كولتور اندستريال، كذلك شنو هما لي غروند كولتور، وشنو هما لي كولتور بيرين اولا اللي كنسميوهم لي كولتور بيرمانونت اللي هما لي زاربر فرويتير. غادي نشوفوا كذلك شنو هما لي بتي فروي، كناخذوا كمثال لي كليمونتين. كاين كذلك لي فروي روج، لي بلونط اورنومونتال اولا نباتات الزينه. كاينه لي بلونط اروماتيك اي ميديسينال اولا اللي كنسميوهم لي بام. اول حاجه غادي نبداو بلي كولتور ماريشير. دونك عندنا 5 اولا 6 ديال لي فامي بوتانيك، اللي هي عندنا لا فامي ديال لي سولاناسي، عندنا لا فامي دي كومبوزي اولا كنسميهم لي زاستيراسي، كاين كذلك لا فامي دي كروسيفير اولا لي براسيكاسي، كاين لا فامي دي ليلياسي، وكاين لا فامي دي كوكوربيتاسي، كاين كذلك لا فامي دي زابياسي اولا كنسميوهم لي زومبيليفير. دونك في كل فامي بوتانيك غادي نشوفوا مجموعه ديال لي كولتور اللي ممكن نديروهم اولا ديال لي زيسبيس اللي ممكن نديروهم. دونك في لا فامي ديال لي سولانسي كنلقاو لا بوم دو تير، لا طوماط، لي بوافرون اي لي بيمون. هنا بين قوسين هو الاسم العلمي ديالو، يعني بحال لا بوم دو تير هي سولانوم تيبوروزوم، هذا هو الاسم العلمي باش معروفه. بالنسبه لا فامي دي كومبوزي كنلقاو لي سالاد بحال لي تشي و شيكوري، وكاين لارتيشو. بالنسبه لا فامي دي براسيكاسي كنلقاو لي شو، يعني فيهم الشو فلور، شو بومي، وكنلقاو كذلك النافي، البروكولي و لو غادي. بالنسبه لا فامي دي ليلياسي كنلقاو فيها لاسبيرج، لونيون، لي شالوط اولا بصله خضاريه، البوارو، لايل والسيبوليت. بالنسبه لا فامي دي كوكوربيتاسي كنلقاو الكونكومبر، لا كورج، لا كورجيت، باستيك اي لو مولون. في لا فامي ديال لي زابياسي اولا لي زومبيليفير كنلقاو لا كاروت، لو سيلوري اي لو فينوي. هنا بطبيعه الحال مجموعه ديال الاسماء اللي كتدخل ضمن هاد لي فامي هادو، ما بغيناش نطولو، دونك داكشي علاش ما درناش كل اسبيس بوحدو بالصوره ديالو. يعني الاخوان اللي بغا يعرف كل حاجه بالاخر يطبيعي في جوجل، راه غادي تعطيه الصوره ديال السبيس اللي هو كيبحث عليه. كاين كذلك واحد الكلاسيفيكاسيون ديال لي كولتور ماريشير على حسب لا بارتي كونسومابل، يعني لا بارتي اللي كناكلوها، واش كناكلو لا فلور اولا لي فوي اولا لا تيج اولا شنو بارتي اللي كناكلو بالضبط. يعني لا بارتي كونسومابل اللي كتحدد لينا هاد لا كلاسيفيكاسيون. دونك كنهضروا على لي كولتور ماريشير ا بولب، يعني لا بارتي اللي كناكلوها هي لا بولب، بحال لونيون، لي شالوط، لايل، البوارو. يعني فهادو لا بارتي اللي كناكلوها هي لا بارتي سوتيرين اللي هي كتسمى لي بولب. بالنسبه لي كولتور ماريشير ا توبيركول كنلقاو لا بوم دو تير، يعني لا توبيركول اللي هي لا بوم دو تير هي اللي تناكلو. بالنسبه لي كولتور ماريشير ا فروي، يعني لا بارتي اللي كناكلوها هي الفروي، يعني كانت في الاول فلور وتحولت للفروي. دونك كنلقاو الكونكومبر، لوبيرجين اي لو بيمون. بالنسبه لي كولتور ماريشير ا فلور لا بارتي اللي هي كونسومابل هي لا فلور، بحال لارتيشو اي لو بروكولي. اما بالنسبه لي كولتور ماريشير ا راسين، يعني لا بارتي اللي كناكلوها هي لا بارتي سوتيرين او لا بارتي راسينير. دونك كنلقاو لا كاروت اي لو نافي، الفجل. بالنسبه لي كولتور ماريشير ا فوي، لا بارتي اللي كناكلوها ولا كنكونسوميوها هما لي فوي، بحال لي سالاد، لي شو اي لو شيكوري. دونك سالينا مع لي كولتور ماريشير. دابا غادي نشوفو شنو هما لي كولتور اندستريال. دونك في لي كولتور اندستريال كنلقاو 4 اولا 6 ديال لي كاتيجوري. دونك كنلقاو
les cultures oléagineuses, les cultures sucrières, cotonniers, caféières, théières et le tabac. Donc ce sont des cultures industrielles qui suivent le processus de transformation industrielle. Les cultures oléagineuses هما داك les cultures اللي كيعطيونا الزيت بحال الصوجا، tournesol, الكولزا، لوزيرن، l'arachide. l'arachide الكاوكاو يعني نقدروا ناكلوه هكا نقدروا نستخرجوا منه الزيت. كاين لي كولتور سكريير بحال البيتراف السكر، وكاين لا كان السكر. هاد الجوجه كيتبعوا واحد البروسيدور اندستريال بور ليكستراكسيون ديال السكر. الوغ كو ستيفيا هي العكس من هاد الجوجه هادو، يعني حتى هي داخله في لي كولتور سكريير يعني كتعطينا السكر، اولا هي اصلا حلوه. يسيفي اننا ناخدو هادي هي النبته ديال ستيفيا، يعني لي فوي ديالها كنسيشيوهم وكنستعملوهم كما هما، يعني طبيعيا، يعني ما كندخلو عليهم حتى شي حاجه. يعني يسيفي انا داك اون فوي سيشي بحال مثلا اللويزه اولا كدا كنديروها في البراد داتي كتحل لنا البراد ديالنا عادي. يعني ورقه وحده اولا جوج بحال درتي 3 طوبات ديال السكر. كاين الكوطوني اللي كتعطينا قطن، الكافيير اللي كتعطينا الكافي، تيير اللي كتعطينا لو تي، اي لو طابا لا كولتور دي طابا اللي كتعطينا طابا بطبيعه الحال. بالنسبه انا عندي 3 ديال لي فوطو ديال البيتراف غير باش نبين لكم لا ديفيرونس. دونك هذه الاولى اللي كتشوفوها هذه سي لا بيتراف السكر اولا لا بيتراف سكريير، وهذه اللي عندي هنا هي لا بيتراف فوغاجير اللي كنستعملوها كعلف للماشيه اولا ككلأ للماشيه. اللي عندي هنا في الصوره الثالثه هي لا بيتراف بوطاجير اللي كنستعملوها في لي صالات ديالنا. يعني كاين 3 ديال الاصناف ديال لا بيتراف: la betterave sucrière, la betterave fourragère ou la betterave potagère. D'abord en dessous, les grandes cultures. Les grandes cultures كنلقاو فيهم les cultures céréalières، كنلقاو فيهم la catégorie ديال les cultures fourragères، وكنلقاو فيهم les légumineuses alimentaires اولا كنسميوهم les fabacées. Les cultures céréalières كنلقاو يا اما les cultures de printemps اولا les cultures d'automne، يعني كيسو براتيك فهاد les deux saisons، اما في لو برانتون او لا في لوطون. بالنسبه لي سيريال دو برانتون كنلقاو لو مايس اي لو ري. في لي سيريال دوطون كنلقاو لو بلي طوندر، لو بلي دور اي لورج. الوغ كو بالنسبه لي كولتور فوراجير نقدروا نلقاو دي زيسبيس اللي هما انويل، دي زيسبيس اللي هما بيرين اولا بلوري انويل. نقدروا نلقاو une association ou un mélange de deux espèces. وكاين d'autres espèces fourragères. Donc بالنسبة les espèces annuelles كنلقاو لو مايس أو ensilage أو لو مايس fourragé، كنلقاو كذلك l'orge fourragère، كنلقاو l'avoine et le bersim. alors que بالنسبة les espèces pérennes يعني كنلقاو luzerne. pérenne يعني كنقدروا نحشوهم plusieurs fois، يعني كنديروا بزاف ديال plusieurs coupes. alors que بالنسبة l'association أو la mélange des espèces يعني كنزرعو في نفس الوقت واحد الميلونج ديال بليزيور زيسبيس. بحال مثلا كناخدو ليكزومبل ديال لافيس افون، يعني كنديرو لافيس اي لافون يعني دو زيسبيس اون ميم طون. كاين كذلك الميلونج ديال لافيس اورج. وكاين دوطخ زيسبيس فوراجير بحال لو سيغل، تريتيكال، بوا فوراجي، البيتراف فوراجير كما شفنا في الديابو السابق. كاين سورغو فوراجي، لي سورغو كذلك تا نقدروا نستعملوه كبريزفون يعني مصاد للرياح، اللي هي مصدات طبيعيه للرياح، غنهضروا عليهم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. كاين لي ليغومينوز اليمونتير او لي فاباسي اللي كنلقاو فيهم لاغيكو، لي بوا بحال البوا شيش، البي بوا. كاين كذلك الفيف والفيفرول، الفول والفويله. كاين لي لونتي. الكاتيجوري الاخرى هي لي زاربر فرويتير اللي كنلقاو فيهم لي زاغريم، لي بتي فروي، لي غوزاسي فرويتير، l'oliculture, phéniciculture, viticulture, culture tropicale. وكاين d'autres arbres fruitiers. بالنسبة للزاغريم les espèces cultivées هما l'oranger, citronnier, le mandarinier, le bigaradier, pamplemoussier, le pomelo et la lime. يعني هادو هما les espèces cultivées اللي كيدخلوا
في لا كلاس ديال لي زاغريم. وكاين لي بتي فروي اللي هما لي كليمونتين، اللي هما سو سون دي بتي فروي. كاين لي روزاسي فرويتيير اللي كنلقاو فيهم ثلاثه ديال التقسيمات: لي روزاسي ا بيبان، اولا لي روزاسي ا نوايو، اولا لي روزاسي ا فروي سيك. بالنسبه لي روزاسي ا بيبان كنلقاو فيهم البوميي، البواريي، الكورنياسي. بالنسبه لي روزاسي ا نوايو كنلقاو فيهم البيشي، لابريكوتي، نيكتاريني، بروني، سوريزي و نيفليي اولا المزاح. بالنسبه لي روزاسي ا فروي سيك كنلقاو لاموندي، كنلقاو لو نوايي. بالنسبه كنهضروا على لوليكولتور، يعني كنهضروا على لا كولتور ديال لوليفي. بالنسبه كنهضروا على لا فينيسيكولتور، يعني كنهضروا على لا كولتور دو بالمي داتي. ملي كنهضروا على لا فيتيكولتور كنكونوا كنهضروا على لا كولتور دو لا فيني، اللي كنلقاو فيها جوج تقسيمات: يا اما لو غيزان دو طابل اولا لو غيزان دو كيف، يعني عنب المائده اولا عنب التخمر اللي كنخرجوا منه لو فان. كاين لي كولتور تروبيكال بحال لو باناني، لافوكاتي، l'ananasi, لو مونغي، لو كاكي، لو بابايي الى اخره. كاين دوطخ زيسبيس اولا دوطخ زابغ فرويتي بحال الكرونادي، لارغاني، الكاروبي، فيغي، فيغ دو بارباري، جوجوبي، بيستاجي الى اخره. هذا فيما يخص الاشجار المثمره. غندوزو دابا لي فروي روج. في لي فروي روج نقدروا نلقاو يا اما سو سو فورم دو بلونت رومبونت اولا ايرباسي، اولا سو فورم داربر اولا داربوست بحال الفريزي كنلقاو سي اون بلونت ايرباسي. الفرومبوازي و الميرتيلي كنلقاو سو سون دي زاربوست، اولا الا قلنا الفرومبوازي والميرتيلي. الميغي كنلقاو سو فورم دون اربر اولا دان اربر. كاين لي بلونت اورنومونتال اولا كنسميوهم لي بلونت ديكوراتيف، يعني كاين لي زاربر دالينيومون، يعني داك الشجرات اللي كنلقاوهم في جنبات الطريق كما كتلاحظوا في الصوره بحال البوبليي والبلاطان. كاين لي زاربر اي اربوست بورهي اللي كنستعملوهم على شكل سور باش كنحدوا بهم الباساج ديال الانسان اولا ديال الحيوان بحال لوغيي، بحال تيا. وكاين لي زاربر فيي دورنومون، يعني بحال جاكاراندا والبلاطان اللي كتلقاهم اشجار اللي هما عندهم واحد الاوراق اللي عندهم واحد الشكل واحد اللون اللي هو كيعطي واحد الرونق زوين. وكاين البالمي دورنومون، يعني في البالمي كنلقاو ليه هو البالمي اللي كناكلوه يعني كيعطينا الثمر. وكاين البالمي دورنومون اللي هو ديال الزينه اولا ديال الديكوراسيون بحال البالمي دي كناري. وكاين واشنطونيا. كنلقاو كذلك لي زاربوست دورنومون، يعني داك الشجيرات ديال التزيين بحال لوغيي روز، بحال الغوماران. كنلقاو كذلك لي فلور كوبي، يعني داك زراعه الورود. كنلقاو لي بلونت غرامبونت ايرباسي بحال لي زغون كما كتلاحظوا هنا في الصوره. وكاين لي بلونت غرامبونت لينيوز بحال ليغ كما كتلاحظوا هنا في هذه الصوره هذه اللوايه. وكاين لي بلونت دانتيريور، يعني داك النباتات الداخليه اللي كنستعملوهم اولا اللي كنديرهم على الانتيريور ديال لي ميزون ولا ديال لي باتيمون اولا ديال لي زيموبل. ندوزو دابا لا كلاس ديال لي بام اللي هما لي بلونت اروماتيك اي ميديسينال، يعني النباتات الطبيه والعطريه. كنلقاو فيهم مجموعه ديال الانواع ولا ديال لي زيسبيس ديال هاد النباتات اللي هما كاين مثلا لا لافوند، كاينه لا فيرفين ولا اللويزا، كاين لامونت، كاين لا سوج، البازيليك، بيرسيل، كوريوندر، كاين لو سافرون، كاين الغوماران، لو تان، جانجومبر، كاين السيزام، كاين لانيس فير، كاين الكارتام و الكيما كمون. دونك نظرا للدور اللي عند هاد لي بلونت اروماتيك اي ميديسيونال اللي هما كيتواجدوا في بلادنا بكثره، فإن وزارة الفلاحة بدات كتعطي واحد الأولوية لهاد النباتات هادو وكتشجع التعاونيات اللي كيحاولوا انهم يديروا لا فالوريزاسيون او التسمين ديال هاد المنتوجات هادو باش كيشجعوا شويه لا بوبولاسيون اللي هي ديال العالم القروي، هي الساكنه العالم القروي. دونك هنا الفيديو ديالنا كيتسالى ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات المجال. كنتمنى انه الشرح يكون الاعجاب ديالكم وما نكونوش طولنا عليكم،
واللي عجبو الفيديوهات ديالنا يتابونا مع الشين ديالنا باش يوصلوا الجديد ديالنا. كذلك يدير جيم، يدير البارطاج مع صحابو باش حتى هما يستافدوا اللي هما معنيين بالدومين ديالنا اللي هو لاغرونومي. وكذلك اللي عنده شي اراء شي اقتراحات يتفضل يقولها لنا في الكومنتير. وشكرا.